لك صار لك ساعة مكمبر هنا. انا مكمبر مو بس انت. Your poison. كابتن ماجد ضربة النمر المخلب. لا والله، وين ننزل؟ وين ننزل؟ زول المنطقة، شو يصير؟ خلي يصير. يلا يا خربانة، وين ننزل؟ اكو واحد هنا، خلي اشوف. واحد، اثنين، ثلاثة، هذول بعيدين. هذا وياي، هذا وياي. okay، خير وبركة والله شباب، بلعنا. شو السرعة يا اخي؟ محرك مال مسيفس. نوم نزل على السطح. فدوة فدوة، لو تسريع قبل لا يجي، بسرعة اخوي. شد شد شد، بعد شو يطلع لي؟ اريد سلاح مال اوادم، يطلع لي سنايبرات. اوه، M4، واحد بصفي. والله والله راح يجي هذا، بس اصبروا له، راح يجي. وين اصعد؟ هذا الحمامة. وين الدرج هنا بهذا البيت؟ هذا easy. ابلع بنفسجي يا ول، ابلع. انا نلوت ولا الطلق ولا كا شنو؟ شو ملوت هذا؟ مكناسة مال loot هاي. شيلك، خلنا ناخذ لبسه حلو. الجفوف همات والشفقة النظارة. هاي ماتركس طلعت. يلا اطفر سريع. هذا واحد راسنا من عنده. recoil صعب. هذا لقفتك لقفتك لقفتك، وعشان اسم الكلب. بسم الله. هذا واحد easy، وربي easy easy. والله دريت، والله دريت راح نبلع غدرات. هذا منين؟ زعيم الخرا اللي عندي. يلا يلا تعال، easy. لك هذا ايش قد صار لي انا ذاك الفوق، خرب بابليسه على الصوت. ماكو scope، شرفكم scope. ها شنو؟ كل مكان شباب، انحشرنا. عليك واحد هنا بهاي الجهة. لا عليك، صار لك ساعة مكمبر هنا. انا مكمبر مو بس انت. انا اقول اركض لل zone، ال zone بتلفات الدنيا. هاي سيارة، okay. والله حظ الحلو. فيما لا يا مسافرين، فيما لا بعد. zone وين؟ هاي دائما حظي بال Warzone، ال zone عندي يصير التلفات الدنيا، وبالببجي همات نفس الحظ. حلو بالموضوع انه احنا مجموع الكل اللي لعب ببجي ما صار لي 3 ايام دا العبهن، بس اللعبة حيل اخذت قلبي، وخاصة اني كرهت ال Warzone من وراء الهاكات والشغلات اللي دا تصير بيها، فقلت لازم احول على لعبة شوية shooter حلوة، وما خيبت ظني ببجي. مع العلم نظام لعبها بطيء جدا وصعبة ومو نفس ال Warzone ولا يم النظام، لكن عجبتني. وصلنا لو لا؟ الله، حنروح ال school. من الخرعة ما قدرت احكي. جابك انت. اصعد فوق، حاول نجيبه من الشبابيك ب sniper او من السطح للشبابيك. وين هذا؟ والله خرعني خرعة بالقرآن، ما قدرت احكي من الخوف. ابلع head يا ول، ابلع ابلع يا الشيخ. اذا ال zone لي قدام، لازم نروح لي قدام. هو اني ما فد يوم اجى ال zone بحضني، لازم حتى لو يجي مسافة امتار هم يصير عكس. الله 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 الله، الخرع الكائنات. والله صوت الطلقة نافل مرعب وربي. طب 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 طب، اشتدت اشتدت يا ابوي اشتدت. لا بدعت امك، لا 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 بدعت امك، لا. هذا شو عنده سلاح؟ يا يما يا يما، شنو هذا سلاحه؟ وين ايه لقفتك والله، لا اصكك بطلقه وربي. والله ما تجي. اخوي والله خبلوني، يفترون بالسيارات من الصبح الليل. شنو ذولا متفقين؟ ال zone يمهم حلو. لا شغل طيب. خلاص اصفر منه. ما اقول لكم غير الله اللي يستر. ال game انا ما اخذه، انا اقول لكم. جت طلقة sniper وطفت الكهرباء، حلو شغل طيب. تطفى الكهرباء بنهاية ال game. والله ما اطفي، والله ما اطفي، حتى لو يطفى ال UPS شو يصير خليه يصير، والله العظيم. العراق العظيم الى متى؟ الى متى يا عراق؟ هذا واحد قبل لا يطفى ال UPS. ابلع head. خلص طلق، خرب حظي. اوه قتلوه هذا. ذاك يمكن اخر واحد، لو باقي اثنين بس. الشاشة لا تطفى الخاطر الله، الشاشة لا، الشاشة please no، please please mister ترامب. يا الله شاشة طفت. لا والله ال game، نقسم بالله ضاع ال game، ضاع ال game كلمتنا. لا يا الله، لا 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 يا الله، يا ربي على هالمغثة، يا ربي باقي اخر اثنين. والله حرام يا اخي، يا اخي والله حرام، جت الكهرباء هسه. والله حرام، والله حرام يا اخي، والله حرام، اقسم بالله حرام. لا اله الا الله، لا اله الا الله، اقسم بالله حرام، اقسم بالله حرام. تالي يعني احنا تالي ويا هالوضعية هذه، بالقرآن مو وضعية. لا تقدر تصور مقطع، لا تقدر تبث مثل الاوادم، لا تقدر تتونس، لا تقدر تغير جو، لا تقدر تطلع برا بالازدحامات. احكي لكم طفت الكهرباء مرة ثانية. nice والله. لا لا حلو، لا الامور طيبة يا شباب. ننهي المقطع لهنا، انا احسن مما ابدي افلت بالحكي. كان وياكم ريفن، مع السلامة.